السلام عليكم ورحمة الله. لا بس بعض أي أمر ولا حاجة يا جماعة، في أي ناقص ولا حاجة؟ الحمد لله. على فكرة المستشفى الحمول الوحيدة على مستوى المحافظة اللي هي لا شغالة أحسن هنا بالمعارض كده كمان هنا هو دي واحدة بس انا مش عارف اطلع. انا مش عارف تصويره اقول تصويره كويس عشان ها ايوه انا عايز اخلص الموضوع لان هو فتره وتحت الفتره الاسود والاسود كان انا عاوز اسمع الموضوع انا رايح بكره انا عندي برضه صعب لو فضلت مربع ممكن يتقابل انا مش مع بعض الله ينور. التليفون وقبل ما اجيلك انا عاوز اقعد عليه خالص. قول له من رواد الفتح قول له انا بتكلم كذا واجي احنا كنا دايما ما بنلاقيش هو هو جاي هم ضمن لنا حاجات برضه لا اقول لك بالشك وجد عدد من الإفادة وبالاطلاع على الإفادة غير موجودة وجد بنيها كذا احمد خده ظهرني ظهرني هشيل ما ده ما ينفعش قول له ما ينفعش بتنقل الاطلاع على الإفادة ممكن يحصل كذا والله ساعات البشر كده بقى اللي كنا عاوز كده بس صعب منها بالنسبه للاهالي كنا معانا وزير الماليه وعلى فكرة بقى بنتك فتح مين محدش يعني هو لا ده احنا لا ما يعرفش اقسم بالله ما تعرفش تبقى ده تطلع منها اقسم بالله اكثر من 20 واحد مبلغين بصفحات لحدنا الصفحات من عند ربنا هم العلم في الرئيس يعرفوه ولا يشوفوه ولا الراجل ده لما كان بيجي بس زعفران ولا ايه مش عارف ايه الناس لما تروح له عشان تسمع كلمه منه بقول لك وسط الظلام ربنا هو فاهم بجد انا المحاسب محمد كمال دوانت الحموم انا الحموم انت من حموم هو الاصل بسيط بسيط يعني بس ابن عمي وجوزي واخونا الكبير عم سامي عبد فين هو ده وقته ما تنسى بتاع احنا بنتكلم في اجهزه